السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الكيكه اللي دايرة ضجه في مواقع التواصل. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه تحضير المقادير. المقادير اللي شفتوا راه باينين وواضحين، يعني عرفتوا الكيكه اللي غادي تكون ديالاش. ودابا اول حاجة كنمر ليها، اول حاجة ندير الكيكه هي الاولى. ندير هنا البيض، ندير هنا 3 د البيضات، نديرو البيض وهنا كاس ديال الحليب، كاس السنيده، كاس الزيت، وكنخلط الخليط. هنا من بعد ما طحنت المقادير اللي كاين هنايا كنبدا الطحين. ثلاثة، 4، 5، 6، 7، وغادي نطحن. وهنا نزيد الفرص، درت 7، غادي نزيد 8، 9، وندير انا عندي 2 خمارات وغادي نطحن لكم. وهنايا المول راه دهنتو وغادي ندير الكيكه طيب. ودابا ندوز نصايب la crème. هنا راه ما كنلوحهاش كلها، راه كنخليها شوية باش نديرها مع الشوكولاط. صافي. هنا غنضربو غير شي شوية وغادي نضيف المكونات الثانية. غندير واحد الفا وغادي ندير واحد ياغورت. صافي، وكنضرب دابا الكل. ومن بعد ما حضرت la crème كنطرفها على ما طيب ليا الكيكه باش ندوز نحضر الطبقة الثالثة. صافي. هنا من بعد ما وجدت الكيكه كنصايب ليها السقوه ديالها الحليب، وكندير فيه كوابيل. كنخلط مزيان باش نسقيها محبة سخونة. وهنا من بعد ما خلطت وكنسقيها. ضروري تسقى مزيان. وهنا من بعد ما بردت شي شوية كنضيف الكريمة. هنايا على ما تبرد ليا la crème والشوكولاته، هما ذوبتهم هنايا، غنخليهم يبردوا شويه. غندير هنايا كوابير نضيفو بحال هكذا. كنضيف ليه شوية من هاد la crème والشوكولاط. وهذه ضروري خصها تبرد. وهنا من بعد ما بردات الكريم والشوكولاط كنضيفوها هكذا. كنحاولوا ندوزو بحال هكذا باش يدوز لي هاد الكريم كلها. باش نغطيها. ودابا هنايا كنضيف cornflakes، ودرت ليه راه شفتو كيما داك الخليط اللي كان، وغادي نضيفو من الفوق. كنوزعو وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه. ومن بعد حتى نفطروا ونذوقوها وراه صايمين، وغادي نقول لكم كيف جات هاد الكيكه هادي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للمذاق ما نعاود لكمش عليه، رائعة رائعة رائعة، وكنتمنى تجربوها وتشاركوا معايا التعاليق ديالكم ونشوف كي جاتكم.